ده شاور مشي خلاص ما لسه ما دخلش الاكل دخل كده خلي بالك اه طب طب اكل ايه عامل ايه طيب مش شايف بكلمك هو لامس قوي ولا لسه؟ كده خلاص لا كده خلاص هنمشي بقى صح؟ الالم متين ما شاء الله الالم متين ما شاء الله شفت الفايبريشن في الاول انا قلت بتاع كده مش مظبوط